قولك انا الاساسي وكبيركم، اسوي من جلدتك سخيته مداس، تمشي بشخصيتي وتخمط اسم، اسوي من عرضك اجمل عبارة واقتباس. اي نعم، تخمط اسمي، اسوي من عرضك اجمل عبارة واقتباس. يكرم الله لا اشلح عظمك سخيتك من العروق، يعني من الساس، ولا عارف يقوب الاحساس. ها يبا شي اكيد المتاكل والمترجل على المايك ابوكم ونياتكم، يعني باعصكم المجاهد ذي بالشرقية النسخة الاصلية. وهذا النداء يصعد على شكو طيز ابن طيز، داخل بشخصيتي وشخصية اخوي القائد شيلك الحلب النسخة الاصلية، ومقتنص اسمي واسمه مطلوب شد ربط، يعني شد مفتوح. الكبير بيكم الخاطر عاري يروح وعاري على خواتكم شلع قلع ملقوح، ونساكم يم عارة نوح، يكرم الله يصمتكم بعارة النبي نوح. خوات بالوحة العار كفيلكم محمد، لا اغتصب موتاكم واحياكم وشهداكم بعارة كبش صلوح، يكرم الله لا اشرب على عرضكم كافة انواع القدوح، وعاري تسوي بعرضكم جروح، يكرم الله لا طفركم ووازيكم على النزوح. ها طيازة وحدة طالبكم شلع قلع ملع ربط، خوات بنات امهاتكم اغتصبها كفيلكم محمد. والله العظيم مسخرة وبالوعة العار. يلا دي احداث ما طش جواكر 2025. اني طالبكم حيوانات، فهمتوا لو لا؟ تنحات والله العظيم. وهذا النداء يصعد بكافة الاجواء والدول والمحافظات وجميع الفرق والفيالق والقروبات. شيلوا قحاب الشهرة، المجاهد ذيب الشرقية النسخة الاصلية، التارك مر من هنا يا عيال القحبة. دبليو تشاو.